احنا الآن تقريبا كروزنج 37,000. طبعا الفاينل ليفل 380. لكن لو نشوف الايبلاي سوفت لاحظ عندك يوم اقول لك في الديبارتشر، عندنا الديبارتشر انتهينا منه، بعدين اوريدي يديك الان روت. لاحظ هذا الروت حقك، الروت تبع الطائرة بالكامل، خطة الرحلة. لما نعمل زوم الآن تقريبا على المشارف من عند راح نجي إن شاء الله من عند لبنان، بعد كذا سوريا، بعد كذا الأردن. فنغير إن شاء الله نكمل على 38,000 تقريبا عند عباس. بعد كذا ننزل نرتفع ل 38,000 لأنه راح يكون لجهة الغرب. البرنامج هذا ممتاز طبعا. ميزته زي ما تشوف يظهر لك الخريطة، يعطيك بعد كذا راح نستخدمه في الابروتش. في الابروتش هو تقريبا افضل شيء، وفي الديبارتشر. في الانروت يعني ما له حاجة كبيرة، لكن ممتاز في الابروتش وفي الديبارتشر. لما نشوف هنا عندنا تقريبا ما بقى عندنا شيء خاص في السكرو، باستثناء لما نبدأ بريفنج ما قبل الديسند وبعد الديسند. راح يكون في أوامر كثيرة نتطرق لها إن شاء الله ونشوف كيف طريقتها. هنا في بعض الأشياء ممكن يعني تطلبها كمثال. لما نشوف الآن طبعا لما تبغى تكلم الكرو هنا من البوتن هذا، ف برضو نفس الشيء اللي هو فلايت اتندد. نفس الشيء هنا ممكن تعمل ويلكم. مثلا أول ما عملنا تاكسي، لما يكون عندك ريجكتد تيك اوف، لما يكون عندك ديلي، لما يكون عندك Are you sure? نو. شفت هذه المشكلة، لما يكون لما ما تكون حاط ميوت ياخذ منك أوامر. anyway لما يكون عندك top of descent، hold، diverted، alternative airport وإلى آخره. هذه طريقة التواصل مع الباسنجر. water please. Okay, I'll be out there in a moment. Hello. طبعا انت تسمع هلو او اي كلام لما تضغط هذه، لان تشتغل لك المايكات في الخلف. فيعني في بعض الاشياء ممكن تطلب واتر، جوس، تي والى اخره. فيه مانوال مع برنامج مع اضافة الاف كرو مهمة جدا جدا. طبعا كيف تجيها من بروجرام اول. Hello, gentlemen. Here are your drinks. Hello. Thank you. If you need anything, just let me know. طيب نفس ما قلنا بروجرام فايلز، اف كرو 2014 من مانوال. مهم جدا جدا في جميع الأوامر اللي ممكن تستخدمها في خطوات تفعيل الفويس، خطوات الانستليشن، خطوات البوتن مين بانل، خطوات بعد كذا تبدأ مع التشيك ليست. خطوات الأوامر راح تحصلها باللون الأحمر. راح تحصل الأوامر اللي أنت ممكن تعطيها الكوبايلوت، الأوامر اللي ممكن تطلبها من الكرو، الأوامر يعني عادة في الطائرات الأخرى أقول لك ممكن إنك تشوف شرح، وإذا ما عندك خلفية
بالانجليش مو بالضرورة تقرا المانوال، لكن الاف سكرو ضروري جدا تطلع على المانوال، حتى انك تشوف الاوامر الموجودة المرة الاولى. المرة الثانية متأكد يعني بعد المرة الثانية خلاص بتصير متمرس. فنرجع لكم ان شاء الله قبل مرحلة توب اوف ديسنت. نشوف نتعلم على ال FMS، نشوف بعض الميزات في الطائرة، نشوف الهولد وإلى آخره، وبعد كذا نبدأ عاد مراحل الابروتش إن شاء الله. أهلا وسهلا أحبابي، عدنا لكم. تقريبا باقي 324 vertical miles. نستعرض ال FMS، نشوف معلومات تقريبية عنه. طبعا عندنا الحين الابروتش ريف، نخليها آخر خطوة. عندنا هنا نختار الأرايفلز نخليها. طبعا عندنا هنا الالتن اللي هو الالترناتيف، يتحدث معاك طوال الرحلة، فيعني تقريبا يعطيك الأقرب لك ويعطيك كم باقي على الفيول. هذه تكون معاك طوال الرحلة، فمهمة لا سمح الله لو يحصل عندك emergency أو شيء ممكن تختار أقرب مطار لك من الوجهة هذه. في الأخير راح يعطينا الالترناتيف اللي احنا عملناه بالفلايت بلان. هنا عندنا الصفحة بيج 2. طبعا هنا يعطيك من 3 صفحات، احنا بيج 2. بيج 1 اللي هو الكلايم في الديبارتشر، احنا الآن صفحة بيج 2. كروز altitude اللي هو الكروز فلايت ليفل 380. الايكون سبيد عندنا هنا 0.833. ممكن اغيرها احط 0.85 واعمل هنا واعمل execute. لاحظ اعطاني زيادة في السرعة. لو حبيت اني ازيد في السرعة لكن بيعطيك اياها بحدود المعقول. اضف الى ذلك اغلب التورات في الاونلاين وكذا المسموح فيها 0.85 بالماك. طبعا عندنا هنا تقريبا معطيك باقي على توب اوف ديسنت 160 vertical miles. لما تعمل next page تروح على صفحة الديسنت، راح نعمل لها update بعد ما نختار الابروتش. نرجع الصفحة السابقة، نروح للبروجرس. الواي بوينت اللي احنا رايحين له الآن هوتل ليما فوكسرات، باقي عليه 17 vertical miles تقريبا. هنا معطيك الفيول وهنا معطيك الوقت. الواي بوينت اللي بعدها destination باقي عليه 302. لما نروح البيج 2 معطيك معلومات الويندز والفيول والسبيد. بيج 3 بيج 4. عندنا هنا صفحة الهولد. طبعا دائما نتكلم عن الهولد في كل شروحات الطائرة. تكلمت عن الهولد في 737، ما يختلف كثير في البي ام دي جي، ما يختلف كثير عن 777. لو فرضنا اني ابغى اعمل هولد على الواي بوينت اللي احنا رايحين له، اروح صفحة الهولد، اضغط على اول واي بوينت عندي، بعدين اضعها هنا. ليك تايم ممكن اخليه 1.5 اللي هو دقيقة ونص، او اخليه 2. الالتيتيود نفس الالتيتيود ما راح اغير فيه. اعمل اكسكيوت. لاحظ اعطاني هنا اكتيفيت للهولد. لو نروح للليجز نلاحظ عندي الواي بوينت اللي انا رايح له بعد كذا هولد ات نفس الارتفاع، ولكن قلل لي السبيد هنا ما في مشكلة، لأن لو كنت في سرعة عالية
راح يكون صعب عليك انك تاخذ الهولد بطريقة مطلوبة. راح يبدأ معي الآن الهولد. ممكن نعمل كول ونعمل. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. As you will already have noticed, we have just had to enter a so-called holding pattern, which is basically a bit of a traffic jam in the sky. So this is because of significant amounts of traffic approaching our destination in front of us. I expect this delay to be about 10 to 15 minutes, if it is that much at all. ممتاز. لو نلاحظ الآن احنا حاليا في الهولد. ممكن برضو تروح لصفحة الهولد. عندنا هنا رايتر وعمل لي اللف على جهة اليمين. ممكن إذا حبيت أن تكون ليفتر أضع حرف ال وأضغط هنا تجيني ليفتر. بيست سبيد اللي هو السبيد اللي أنا أعطاني إياه، اللي هو أفضل سبيد أو أفضل سرعة. هنا في أشياء مهمة، مثلا المراقب لو قال لك hold at هوتل ليما فوكسرات خلاص تعمل right hold. لو قال لك مثلا make 360 degrees to the right معناته تحط right turn ونفس الهولد تعمل هولد، ولكن لما تجي عند نقطة البداية تعمل exit hold، بمعنى انك اعطيت لفة 360 درجة. لو قال لك left 360 degrees to the left معناته انك تحط حرف ال هنا تصير left turn وتعمل left turn 360 degrees to the left. طيب عرفنا الآن كيف الهولد. طبعا الهولد راح يستمر في الهولد لما أنا أعطيه exit hold. نجرب الآن نعطيه exit hold execute. على طول راح يتجه دايركت لهوتل ليما فوكسترات، وبعد كذا راح يتم إكمال الروت. طيب لنفرض أنا ما عندي واي بوينت قريب، نروح النكست هولد. أنا ما عندي واي بوينت قريب وقال لي المراقب هولد، فاللي أعمله بدل ما أختار واي بوينت من هنا أروح البي بي او اس اللي بوزيشن. أبغى أعمل مثلا خلينا نقول لفتر بيست سبيد وأعطاني إياها هنا، نخليها 2 minutes execute. لاحظ من نفس المكان اللي أنا فيه. طبعا الهدف اني انا يعني عملت ليفت وعملت بوزيشن وعملت حتى يكون استخدام الهولد ككل واضح بنسبة كبيرة بالنسبة لك، يكون سهل استخدامه بالنسبة لك سواء كنت اونلاين او لوحدك او في ترافيك كثير، مراقب اعطاك هولد او make 360 degrees to the right او to the left. كل الامور هذه تكون واضحة جدا بالنسبة لك. استخدامها بسيط، استخدامها آلي، استخدامها آلي عن طريق كمبيوتر الطائرة ال FMS. طيب ممكن نروح صفحة الهولد نعمل exit hold ونروح على next waypoint execute، لأن عملنا لفة لليمين ولليسار فما يحتاج أن نرجع لهوتل ليما فوكسترات
راح تكون زاوية حادة، فنروح next waypoint direct. نجي لصفحة الفيكس نكتب مطار الوصول. ذكرت كثير سابقا أن الفيكس لها استخدامات كثيرة جدا، لكن ممكن تستخدمها كمعلومة بسيطة، بحيث أنك تعمل سيركل للديستنيشن اللي أنت رايح له. فمثلا نعمل سلاش 120، عمل لي سيركل بحدود 120 vertical miles على destination اللي هو مطار الوصول. ممكن اعمل سيركل ثاني ونخليها 80، سيركل ثالث 40، نكتفي 40. اساسا ما يحتاج لها انك تعمل اكثر من كذا، لكن لما نعمل زوم لاحظ السيركل اللي انا اعطاني اياها. طيب بحسب الويند ان شاء الله بيكون استخدم الايلس 16، راح استخدم ان شاء الله 16 رايت. ستارز لاقب 16، لو نعمل تشيك عندنا هنا root discontinuity. قبل ما اعمل execute ممكن اني اعمل اول waypoint بعد root discontinuity وضعها بالاعلى جنب then، وبعد كذا اعمل execute. بعد كذا نروح initial brief، initial brief ونختار flaps 30، نختار vref، بعد كذا نروح vnav next page ونروح على صفحة الديسنت، نعمل request، نعمل update. transition level هنا تحطه في المنطقة اللي انت رايح لها. في السعودية 150. نعمل لود، لما نرجع مرة ثانية نعمل تشيك. سبيد هنا اعطاني 240 below 10,000 feet، ممتاز. هنا صفحة الديسنت اقدر اعمل ديسنت ناو، لكن ما راح اعملها الحين، لكن ممكن نعملها فيما بعد نطلع عليها. طيب انتهينا من معلومات الابروتش في ال FMS. نروح ل الابروتش بريف. هنا راح يكون عندنا ستار، الايلس، البارو شرحته قبل كذا، البارو والراديو. البارو اللي هي DA Decision Altitude، شوف الشارت DA Decision Altitude لرنوي ايلس 16 رايت 213. Decision Altitude ارتفاع المدرج عن سطح البحر، واستخدمها في البارو. اما Decision High اللي هي بين قوسين 200، ارتفاع المدرج عن سطح الأرض، وغالبا تكون 200 لكن تختلف من مطار المطار.
وهنا يكون ارتفاع المدرج عن سطح الأرض. نفس الشيء نلاحظها هنا. طيب بيكونوا 2 و 3، فنضغط هنا رايت كليك على 100، فأعطاني على طول 200. بعدين من هنا نعملها 2 و 3. فلابس 30. الأوتو بريكس ليفل 2. ترانسبوندر خليه يس. الجيت هنا إذا كان في وذر أو شيء لا بد إنه يؤخذ بالاحتياط، أو ارتفاعات أو كذا ممكن تختارها، لكن إحنا ما عندنا شيء ناخذه بالاحتياط. باقي تقريبا عند destination 250. لما نكون قريبين من عند top of descent راح إن شاء الله نرجع لكم ونشوف كيف نبدأ ما قبل مرحلة descent. وممكن الحين لو نفرض لو قريت الأوامر اطلعت عليها، فممكن مثلا نشوف one coffee please. Okay, I'll be up there in a moment. Hello. طيب ما تنسى لما تعمل كول وبعد ما تخلص تعمل ميوت حتى ما تحصل تداخلات زي ما شفتوا قبل كذا. طبعا احنا عملنا سبيد 0.85. ممكن برضو في نفس الطريقة ترجع السبيد زي ما كانت أو تعمل سبيد أقل. Hello, gentlemen. Here are your drinks. Thank you. Anytime. طيب نكون مع الكافي ونرجع لكم إن شاء الله قبل التوب أوف ديسنت. الآن باقي على توب أوف ديسنت تقريبا 38 فيرتيكال مايلز. دخلنا معلومات الابروتش بالاف ام اس. باقي هنا بس نتأكد ان وضعنا decision altitude. نعمل set. وبعد كذا نضعها 213 زي ما وضعناها في الابروتش بريف. طيب 213 ممتاز. عندنا الاوتو بريكس ان شاء الله. الاوتو بريك بيكون 2 ليفل 2. نروح على برنامج الايفلا سوفت. لاحظ الان احنا في الان روت قربنا ان شاء الله من مرحلة الابروتش. نروح الايربورت destination select نروح الابروتش select approach ILS 16 هنا runway 16 right وهنا ILS 16 right. transition ما راح ناخذ transition. نعمل اوكي. بعد كذا الأرايفل select star 16 right على طول اعطانا ستار اللي احنا اخترناه. نعمل اوكي. لما نروح صفحة الابروتش نلاحظ كيف اعطاني الابروتش بعد كذا الجراوند وبعد كذا. فنرجع لفلايت لوج
الانروت. انتهينا من الأرايفل والابروتش في برنامج اللايف لا سوفت. نعمل الالتيتيود مبدئيا فلايت ليفل 150. نعمل play brief. Are you ready for the approach brief? Okay. Okay, we'll be arriving via the ATC assigned star. As for the approach, we can expect the ILS approach. The decision altitude for this approach is 213 feet. For the landing configuration, we will use flaps 30. The landing runway is dry. Auto brake, we will use level 2. After landing, please leave the APU off. The arrival airport uses ground radar, so leave the transponder on after landing, please. And it looks like we'll be arriving at a gate today. Taxi route in will be as assigned by ATC. As for concerns, there are no special factors for this arrival. Any questions? No questions. Approach briefing complete. طيب الآن نعطيه أمر بس بالتحضير للديسنت. Notify the cabin to prepare for landing. Okay. Ladies and gentlemen, we are approaching our top of descent, so we will shortly be leaving our cruising level to begin our descent into our destination. راح نعمل descent checklist وبعد كذا نبدأ نزل. مفترض قبل كذا نزلت، لكن على أساس مع الشرح يروح الوقت، لكن ما في مشكلة. descent checklist. Stand by. Descent checklist. Recall. Checked. Notes. checked. Auto brake level 2. Landing data. VREF 138. Checked. minimums 213 feet. VREF 138. Minimums 213 feet. Approach briefing. completed. Descent checklist complete. طيب نروح صفحة الفيناف. next page. brief page. جاهزين إن شاء الله نعمل descent. نبدأ الآن إن شاء الله في مرحلة الديسنت. بعد كذا طبعا بعد كذا عندنا الابروتش تشيك ليست. تقريبا الآن يعني طبعا خلاص الآن ننتظر بس لما نكون في سيركل 2. لاحظ السيركل 1 اللي احنا عملناها باقي الديستنيشن 120. السيركل الثانية باقي تقريبا 80. فإن شاء الله نرجع لكم قبل مرحلة الابروتش تشيك ليست ونشوف كيف تمشي معنا الأمور إن شاء الله.